شكرا نشطاء على الاستضافة. هاي الرحلة كانت مبرمجة موازاة مع المؤتمر الشعبي العام السادس عشر للجبهة، ولكن ظروف قاهرة هي اللي حالت دون مشاركتي في المؤتمر. بعد ذلك يعني تلقيت دعوة كريمة من الجمهورية العربية الصحراوية الديمقراطية ومن رئيس الجمهورية السيد إبراهيم غالي لزيارة مخيمات العزة والكرامة، وجيت حقيقة جيت عند أهلي وجيت شفتهم مباشرة، وشفت يعني واقعهم وشفت اللي عايشين فيه وشفت معنوياتهم العالية وشفت إصرارهم على الاستقلال، وشفت كذلك يعني التفاؤل اللي عايش به هذا الشعب، وخاصة يعني مقاتلي جيش التحرير الشعبي الصحراوي اللي التقينا معاهم في كل مكان من تراب يعني من مخيمات العزة والكرامة. واكتشفت حقيقة على أنه هذا الشعب ما يمكن أبدا على أنه يعود من الضعف لين يتخلى عن مطلب الاستقلال، وعرفوا وتأكدت فعلا على أنه المحتل المغربي مهزوم على كافة المستويات، لأنه قدامه شعب موجود على أرض اللجوء ولكنه قلبه وروحه موجودة في أرض الصحراء الغربية، وعلى أنه الفاصل فقط هي لحظات والله تراب والله معارك عسكرية والله مواجهات ميدانية، وأنه ذا كان إن شاء الله لا يتحقق بأكبر إن شاء الله سرعة ممكنة بفضل سواعد وهامات هذا الشعب الأبي. لايفات باريس مازالت تقدم لأكثر تقريبا من 7 سنوات، وخصوصيتها على أنها تأتي بواقع الفساد الموجود في الصحراء الغربية وأعوان المخزن اللي متآمرين على الشعب الصحراوي وواضعين يدهم مع نظام المخزن. وما كانت اللايفات باريس هاي القوة لولا أنه مصادرنا قوية على مستوى المناطق المحتلة، ومعانا ناس يعني حقيقة ما زين عندهم ذا اللي معدل في الصحراويين اللي موجودين تحت قبضة الاحتلال، ولا زين عندهم لذي المؤامرة المستمرة على الشعب الصحراوي. اللايفات باريس هي حقيقة ظاهرة نقدر نسموها ظاهرة من الظواهر الإعلامية اللي أجابت على سؤال قام به نظام المخزن آنذاك لما تم طردي في 2013، لأنه كان يسعى من خلالها عملية الطرد على أنه يقتل والله يأيد يعني اسم قال له محمد راضي الليلي اللي اشتغل في التلفزيون المغربي لمدة 14 سنة، ولكن ها هو محمد راضي الليلي بعد 7 سنوات الآن من انطلاق لايفات باريس موجود في قلوب الصحراويين وموجود في واقع الصحافة، ليست فقط الصحافة اللي في الصحراء الغربية ولكن أيضا الصحافة المهتمة بشؤون العدو اللي هو المخزن. المغرب اليوم يوجد في أسوأ أوضاعه اقتصاديا اجتماعيا سياسيا على كافة المستويات. المغرب مقبل على الانفجار ومقبل على الثورة، ولكن نأكد دائما على أنه هذه الثورة اللي ممكن تحدث في المغرب في أي لحظة لا يمكن أن تتم إلا إذا جاع الشعب المغربي، إذا وصل الشعب المغربي إلى المجاعة، إذا استمر نظام المخزن في الحلول الترقيعية واستمر في محاولة يعني إنعاش الجسم أو الإنسان المغربي حتى يبقى على قيد الحياة في هذا الجحيم اللي ينقاله المغرب، فإن الثورة ستتأجل. ينضاف لذلك إذا إن شاء الله الرحمن الرحيم جيش التحرير الشعبي الصحراوي ضرب بقوة وتسبب بألم لجيش الاحتلال المغربي، أكيد أنه سيعود عامل أيضا إضافي لما يجري على مستوى المغرب. لكن بشكل عام الملكية تعيش آخر أيامها، والشعب المغربي ممكن لأنه يتحرر في أي لحظة من قبضة النظام الملكي ويصبح حتى هو من ضمن الشعوب المحررة والمتحررة في منطقة شمال إفريقيا. شكرا لنشطاء، شكرا لكل الأصوات الصحراوية الحرة التي تبدع في هذا الفضاء، شكرا لهذه الطاقات الشابة التي يشاهدها هنا وهناك، لا سواء في مخيمات العزة والكرامة ولا في المناطق المحتلة، واللي انضمت لهذا المجال وأبدعت فيه. شكرا كذلك لهذا الشعب الصحراوي الأبي اللي ما فرط في عاداته ولا فرط في تقاليده ولا فرط في مصيره المشترك ولا فرط في إنسانيته ولا فرط كذلك في حلمه
بتحقيق الاستقلال على أرض الصحراء الغربية. شكرا كذلك لكل مشاهدين لايفات باريس أو متابعينا على مستوى اليوتيوب والله على مستوى الفيسبوك. نعرف بأننا نعدل مجهود ربما هو أقرب له الهواية، ولكن احنا إن شاء الله الرحمن الرحيم نطمح على أنه هذا العمل يتحول إلى عمل احترافي ممكن يأثر أكثر على عدونا جميعا اللي هو المخزن.